كي ما تفهمش قول لي. La pêche d'Isengrin. Renard dit à Isengrin, le loup: Compère, voici l'engin avec lequel nous pêchons les anguilles. Emportez votre poisson. Il suffit de le tenir plongé dans l'eau, de le tirer quand on sent sa pesanteur qu'il est rempli de poissons. Prenez-le, frère, et attachez-le-moi bien à la queue. Renard le lui attacha solidement et lui dit: Bien, mettez-vous là, sur le bord du trou, et ne bougez plus. Comme il faisait grand froid, l'eau ne tarda pas à se changer en glace autour de l'arbre. Le loup le sent bien. Le sang, tous ses efforts sont inutiles. Il se démène, il s'agite. Compère Renard, à mon secours. Il y en a tant et tant que je ne puis soulever l'engin. Qui trop désire, tout perd, frère loup. شتا هي frère loup؟ فهمتك البارح زيب. Regarde. C'est ici tes terres. On te ramène chez toi. On t'a pas menti. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والآخرة خير لك من الأولى وسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما. سمعتي؟ واه سمعت. اركض. ماشي بعيد من هنا. دوك نوض غداك، هيا اركض. Allez, oh! Allez! Radi Benyamina? Vous osez venir me parler de lui? Je vais vous faire mettre en tôle avec les autres, moi. Le déraillement du train, deux morts. L'attaque de la caserne Maurice, un mort, 10 blessés graves. Deux de ces milliers tués par les mines, qui transportaient les armes. C'est un commissaire politique du FLN, un fellaga. Les fellagas prennent tout ce qu'ils veulent, de gré ou de force. Nous avons toutes les preuves qu'il faut. Nous voulons juste l'enterrer. Pour ses enfants, pour sa famille. Tant pis pour sa famille, qui reste là comme un chien. Qui sert d'exemple à tous les salopards qui nous tirent dans le dos. Il restera là jusqu'à temps que les chacals le bouffent. Allez maintenant dégagez, vous êtes infirme, n'en profitez pas. Qu'est-ce qu'il y a? En vous, Ménard, vous mêlez pas de ça. يومئذ يزور الناس واشتهت لأعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يراه ومن يعمل مثقال ذرة شرا يراه. Qu'est-ce que vous foutez là? Je fais ce que je dois faire. C'est quoi ce rassemblement? Vous avez des yeux pour voir. Connard. Ça vous va bien de dire ça. Dégagez. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. آمين. ولادي أروحوا تشوفوا باكم قبل لا ندفنوه. بسم الله. قديرو قديرو طلع معنا سعيدة تسكني منيا. وشكون اللي وكل لي ولادي؟ قعد هنا نخدم الارض. ما تنجميش تقعدي وحدك هنايا، مرة ما تنجمش تقعد وحدها هنا. شد محمد معايا، الاخرين ديهم عند امه. محمد عنده ال certificat هذا العام، كي مهبوله تحبسي لها القرايه. احمد شد معايا. احمد راه عاد صغير، كبر كي شاف باه مقتول. شوفي مغنيه بيه ولا بلا بيه، ما تنجميش تقعدي هنايا. كاع الناس راهم شاردين، قتلوا باليمينه باش يخوفوهم، وحتى الراعي ها راه وين هارب. نقعد هنا مع ولدي، ويا لو كان نسكن تحت خيمه الراعي، بصح نقعد هنا. يستحقوني، نخبز لهم، نطيب لهم، نوكلهم ونداويهم، ويجي نهار وين يخلفوا الدار. Comment t'appelles-tu, dit l'homme? Cosette. Cosette. لا لا. صون الواحد. لا حبس راسك نعربي. 1 2 3. ايه اروح. ما درت والو. والو انا ولد شهيد ما تضرنيش. oui ولد شهيد. لو كان بعير يجي قلت لك ما راكش راجل. شهيد ولد شهيد. S'il vous plaît. Ça ira. Eh ben, très bien. Monsieur Ménard, merci pour toute votre aide. Merci d'être resté avec nous pendant ces 6 mois d'indépendance. Pendant ces quelques mois, vous nous avez transmis l'essentiel avec efficacité et méthode. Et nous vous remercions du fond du cœur. Au revoir. Au revoir, monsieur Ménard, vous nous manquerez. Merci beaucoup. Au revoir, monsieur Ménard. Merci. Au revoir, monsieur, bon voyage. Au revoir. Au revoir. Bon voyage. Monsieur Ménard. Merci beaucoup, merci. Vous m'excusez, j'ai quelque chose à voir avec Kader. Kader, je voulais te donner ceci pour ta sœur. Ce sont les clés de mon appartement, j'ai tout arrangé, je veux qu'elle y habite. Je n'aime pas la savoir à la rue avec 6 enfants à charge. Que Dieu vous bénisse, monsieur Ménard. Tu sais, ça me fait moins de mal de laisser ma maison en sachant que c'est elle qui va y habiter. J'espère vraiment qu'elle va y être heureuse. Le secrétaire général, il est au courant? Oui, ne t'inquiète pas. Ta sœur est inscrite sur les registres et j'ai fait approuver ça par la commission. Tout va bien. Merci beaucoup. Merci beaucoup, monsieur Ménard. Merci. Il y a juste une chose. Derbache, le brigadier, il y a un mois, il m'a acheté la petite armoire à glace dans le salon. Il passera la prendre. D'accord. Au revoir. Au revoir. Merci. Bon voyage, merci beaucoup. Au revoir, Bon monsieur voyage. Au revoir. Au revoir. شو؟ قديرو. ندخل. يا بنتي شغلي دارك معك؟ شو صرالك؟ دبست؟ لا، راجل ضربني. راجل؟ راجل؟ شكون؟ وين راه؟ يسكن في طريق نصارى. شدك عند نصارى؟ ما حي. هوا وري لي هذا الراجل وين يسكن، نروحوا نشوفوا هذا الرخيص اللي يحكر بزاوز. روح الباب، روح شوف شكون. هنية، شوفي مينار عطاني فاتحة تاع دار، ردوا صوالحكم وروحوا تغدوا معايا، راني كريت كارو باش نجي لكم دروك القش تاعكم. خفي. ولا غير بدي غير ولادو كاش حية طيبيها لهم وشوي شوي دوك انا نلحقكم وجباركم. خفي. هاكي مفاتيح. شدي مفاتيح. شدي. شدي مفاتيح. هاكي مفاتيح، هادو مفاتيحك، شدي. شدي مفاتيحك هادو، شدي. هيا هيا هيا. لا ما تخربيش تاع الكبار. هاكي هذا. Et le loup a dit attention. Il mange les petites filles. Ah. اش راكم ديروا؟ ماما يدير والو. ما يقبحوش، روحي وجد الفطور. انا ما طيبتش بلا cuisinière. ما كاش عندي الوقت. طيب بالخف باه نفهم كيف تمشي. اقعد تاكل. ما سمعتي؟ اقعدوا هنا. شكون؟ اي واش راكي ديري هنا؟ هيا خرجي درك منا، هذه سكوتي، اخرجي درك من داري. شكون انت؟ منارة؟ انا درباش brigadier. هل الباب؟ ما نحلش، ما كان حتى راجل هنا، راني غير انا وولادي. روح شور، راك خوفتهم. اكون نوريك الخوف كي داير. اخرجوا درك منا. شكون اللي خلاكم دخلتوا هنا؟ شكون اللي عطاكم المفاتيح؟ منار بروحها عطاني المفاتيح. بس منار ما كان دخله، la mairie هي اللي تقسم سكاني biens vacants. هذه السكنة منوني بها، خليت ماريو داخل. اخرجوا ولوا منين جيتوا. انت اللي شريت الماريو. عمرك ما تخرج ولادي من هنا، راك تسمع؟ عمرك. اني مرت شهيد بست يتامى، ماشي رجال اللي كتلتهم في راسها باش يجي واحد كيما انت يخرج ولادهم في نص الليل. روح شور، والله نبدا نتوغ. توغي؟ خرجي درك من سكوتي، توغي على راسك. اخرجي. واش كاين؟ واش كاين؟ صبت لي السكنة ودرك لا توغت. يا خويا غدوه ربي ورحمته، غدي جسنا دواره قلبته. غدوه نجيب لك الجدارميه يقيسوا نقشك. يا وسمع، ماش خلاص اللي تحكم فينا دروك، ما تخوفنيش. غدوه روح حدد مريوك، وهذا ما بقى لك ندير. درك نشوفوا الماريو غدوه وين راه؟ انت اللي تخرجي. والله غير نقيسه برا. ندخلك للحبس. شهد الحية. شنو كاتبين؟ Nous, le commissaire principal du commissariat central de Saïda, وراك راحة. ها انتم اللي رسلتوا les convocations. روحي منا. جاتني convocation. ريحي تفضلي. ما ريحش. انا ندير لك محضر باللي قالوا لك خرجي من السكنة، حاجة واحدة اخرى خاطيني انا. وين كنت انت كي كانت الحرب؟ الهضرة ماهيش عليا، راه عليك انتيا. تفضلي ريحي. لا الهضرة راهي عليك انت ثاني. صرات الثورة وشي داروها وحاربوا وشي ما داروهاش، وبلا ثورة لو كان راهم عاد نصارى يحكموا. في الجبل انا. وين طلعت؟ راه في عام. ريحي لي ريحي. وتبان لك نيشان ليك انت اللي كنت غادي تسبل عمرك كي مرت شهيد بست يتامى يزعكوها من دارها باه يديروا واحد كي كان brigadier في وقت فرنسا. حم والديك هذا راه بشوية، هذا غادي يردو commissaire، كاين غير هو في البلاد اللي عنده مستوى باش يحكم commissariat ويديروه وزير الا بغاو. بصح تبان لك عندهم الحق لو كان يزعكوا ولادي من سكنتهم. انا قال لي نستقبلك ونخبره، غادي نقول له الشيء اللي قلتيه لي، ولا ما بغاش ناكد لك باللي انت ولادك كي والو قدامه. ماتوا عليها رجال وتراك صفر عن مول البيرو نتاعك، ما تعطيش حتى نص خزان لنساهم. عبد القادر كي دايرة حاله لتحتها. شنو؟ حبيت تدخل الدرع عند سي préfet. ما تحشموش تخرجوا مراة بست يتامى. البارح دلقوا لفرنسا واليوم راكم حكام. هاني شفتك ادرك ادرك خلاص كفيتك الدار. روحي بالعقل عليك غير روحي يا الحكارين. sous-préfet ما يستقبل حتى واحد، ال secrétaire général هو اللي يدخل لها دوسيات. تمشي انا نوصلك للدار، نجيب لك شوية سكر ماريكان هكذا. خليك تطلع على سكر ماريكان. صح كي تمشي برك تشوف بلا باغيين يزعكوني من سكنتي. انت اللي سجلت اختك باش يعطوها سكنه؟ دارت الطلبيه تاعها وحدها كيما كاع الناس. اختي بصح كانت فدائيه، ودرباش هو شادر؟ ما دار والو، بصح هو ال maire راه من جهته. ال maire جابه ربي نسيبه. ال maire راه باغي باش مدينة سعيدة يكون لها محافظ شرطه من سعيدة ولد البلاد، ما يروحوش يجيبوا واحد من جهة وقت اخرى. راه باغي محافظ شرطه من عائلته باش يدير الكتاف، واذا درباش يحكمها يحكم الكرسي ويستفاد خلينا واحد براني وشبعان. لو كان تفاهموا ماشي خير، هي ترد لها سكنتها وحنا ندبروا لها سكنه وقت اخرى. ما هي سكنتها، سكنت اختي وعطاوها لها شرعيا، وانت بروحك مديت لها الملكية. بصح انا ما كنتش عارف باللي درباش راه باغي هاد السكنة، وزيد سمحت راه عندها خزانه تما واثات واه ماريو شرع على مينار باش يعرف قدام الاخرين وانت مينار يروح لفرنسا ويصدم على السكنة. درباش راه يقول باللي اختك جبايليه ما تعرف لا تقرا لا تكتب. صح، بويا يرسل غير ولاده للمدرسة. وكي اختك رايحة تسكن في وسط المدينة على حسابك رايحة تسيب روحها. وكان تسكن في حي شعبي ماشي خير لها مع ولادها في ستات بارك الله. هي راهي تخمم في المستقبل تاع ولادها. الدولة رايحة تبني لهم قريات فيهم كل شيء، الضوء، الماء، المدارس، الجامع، الحوانت، كل شيء رايح يكون قريب للاراضي نتاعهم. كاع ولاد اختي راهم يقروا هنايا، غير الكبير اللي راه يقرا في lycée Pasteur في وهران. وعمر اختي ما تقبل تروح الرحبه وقت اخرى، حياة ولادها، مستقبل ولادها راه هنا. معلوم لو كان تهضر معاها كيما هكا ما تبدلش رايها، بصح لو كان سايسها تفهمها غير بالعقل تقبل. ما تكلش عليا، اسمح لي نمشي في حاجة كيما هكا. غادي نروح نشوف شكون. دايره كيما هكا؟ خايفه من داك الجدر باش يجي يفرع عليا الباب. ايوا ياك كاش خبار؟ قال لك اذا خرجتي من هاد السكنه ينجم يكري لك الدار تاع village بودية. هو يقعد في غبرة village بودية، ليا هو خير مني. هنا رانا قراب la mairie في وسط البلاد وحدا l'école حدا la piscine. ولادي يسهلوا اكثر من ولادي اللي ما شدوش هذا الدار. ولادي وانا غادي نعيشوا في الهم والميزيريه وراه على باله. على ما جيش يسكن هنا في وقت فراسك كان يخدم معاهم. هذيك انت التاليه، النائب العام راه معاه 100%. كي ما ديريش هكذا في روحك. قابل الكلبون ها باغيين يستعمرونا في رحبه فرنسا. خذها تخرج منها، هيا روح تلعب مع خوتك، اجري. ما ديريش هكذا قدامه، ترى تفكري في موت بوه. لو يقتلوني ما نخرجش من هنا، وانت ما تدخلش روحك في هذه الحاجه من درك. قول لهم بلي ماكش تهضر مع اختك، قول لهم بلي انا متنافي وبلي راني كرهتك. شنو باغي ديري الا حتى خوك وما يدافعش عليك؟ هذه البلاد خصنا نبنوها بالاشتراكيه، وراح نعطينا المفهوم تاع الاشتراكيه. ما بالله الاشتراكيه وهي نعطيو الحق اول وقبل كل شيء للناس اللي في حاجه باش نعطيهم هذا الحق، وهم هذا الناس المساكين الفلاحين اولا وقبل كل شيء، الا خاطر يكونوا 9 ملايين هنا في هذه البلاد 12 مليون. ولا خاطر نقولوها بصراحه، الوقت اللي كان جيش التحرير يزور في الجبال هما اللي كانوا يدفعوا الثمن الغالي، هما اللي كانوا لي طرف. اكتب لي بريه للبلبله. مانيش عارف اذا نجم نكتب لك هاد البريه، خص تكون طويله وغادي توصله، غادي يقراها، غادي يرد عليك. الجيش الفرنساوي يخرج، شتي حتى ال sous-préfet ما نجمش يستقبلك. ما بغاش ديك برد الكلب. مشى لاكوست مشى. ندير مجهودي باش نكتب لك هاد البريه. والفروع ما رجعت الحمد لله اليوم ساحه افريقيا وبالله راه يخطب انا بصح. عودي اختي ما راكيش وحدك في هذه المشكله، وحتى خالصه ما جات. خوص مدوي دراهمي هادي شهرين وانا نستنى. عطيني شان جبتو ديالو كان غير تسبيق. عندي ولدي ما تعداش 6 سنين، راه بعيد منا حتى الجزائر، راه في l'école تاع ولاد الشهداء، l'école des cadets، تعرفها قليعه؟ راه على بالي وين اختي، وراني نعرف وين القليعه. راه متوحشني، راه يبات يبكي. ها كتبوا لي بريه قالوا لي فيها روحي تشوفي ولدك. ما يلزموش يرسلوه لي بالعطله، والعطله مازال وقتها، مازال منها شهرين. هاي بريتو، يقرا يقرا. ما نجم ندير لك والو يا اختي، الله غالب. ما تقوليش الله غالب، شهاد الحكم. مدوا لي دراهمي، مدوا لي دراهمي نخرج منها، نعرفوها يا مزيد. مدوا لي دراهمي. يا اختي يا اختي يا اختي يا روحي نقول لك، انا ثاني عندي ولدي يقرا في القليعه مع ولاد الشهداء، عنده 12 عام. ربي اللي جابك اليوم ولاقاني بيك. هروحي نخرجوا، عندي هضره معاك، هروحي معايا. ها شفتي قدرة ربي كي دايره؟ حتى انا نخمم كيفك، قلت كيف نروح في القليعه غير وحدي. دروك رانا زوج نتعاونوا ونتوانسوا، والشي الاخر على ربي. ان شاء الله ما تروحيش للجزائر في باطل، يستقبلك بن بله. ولا ربي عاونا باش نجيبوا الاستقلال. إلا اللي يحكم فينا يولي يطلع نيفه ويشوف فينا من الفوق اكثر من ديغول. نسلف لك دراهم. هاو كيف ديري باش توكلي ولادك؟ ندبر راسي. ان شاء الله ولادك يكبروا في الدار اللي كي سكنتها، ان شاء الله يكبروا ويقروا، ويجي نهار، يجي نهار الا بغاو اللي يعفسوا على الناس اللي كيما درباش قراينه. امين. السلام عليكم. وعليكم السلام. نجم نهضر معاك؟ واه سكين. نجمو نخرجوا برا نهضروا شي دقايق؟ نجم نتكلم مع هادو صحابي، ما كاش مشكل. انا خال الباز اللي ضربتها حدا دارك، راه عندها ايامات. حوست عليها؟ قريبا قتلته وما دار لك والو. ود اختي وانا عارفه عاقل بزاف ما راش قبيح، علاه درت له كيما هكا؟ عطيتها سفيعة. قريب قتلته. خاطر جا dérangé ني، جا صون عليا في الدار في النقيل، قلقني، خرجني حتى لعند الباب. ايوا ما عجبكش الحال؟ واه ما عجبنيش الحال، الاولى ماشي هو اللي صونا، والزوجة ما يستاهلش ينضرب كاع كيما هكا. اي يا سيدي، واش راك باغينا نديرو درك؟ انا باغيك تروح معايا وتشوفه وتطلب منه السماح على الغلطة اللي درتها. نطلب السماح من باز دروكي. انا نطلب السماح من باز. اسمع، طلقني طلقني راني نقول لك، طلقني طلقني راني نقول لك، انا نطلب السماح من باز. هيا هيا خرج بيا. بديت تقلق فيا وراني ضحكت معاك بزاف. زعما كيما هكا؟ واه العكس، وعندك الزهر اللي راهم صحابي معايا، مولا فات فيا نط راني الحقبة تاعك نبدلها من بلاصة. شكون؟ قول لامك خرفيه. ما خرفيه. راني جاية. روح كمل قرايتك. راكي خايفة من الخيام؟ لا، من الحروق. راني نعايرهم. هذا ما بقى لي ملي كنت ملمده. عطيني فيهم سومه مليحة وربي يرد لك خيرك. راكي مسحقيه نشوف لك شي ناس يشرو عليك هذيك الساعة وهذوك التصاوير اللي معلقين في الحيط. هذوك راهم في الدار واني نبيع فيه لويزي باه نشد الدار كيما راهي. شا عجبك في هذا التخربيش؟ هديه، والهديه ما تنباعش. هنيه ما تنجميش تروحي تزار، انتي حمام ربي وما فتيش، ومرا ما تختارش وحدها. نروح مع بنت المراحي، تلاقيتها من نروح نخلص باكت الشهادة، راهي راحت خطره للجزائر ومدينيه، ولدها راه يقرا مع احمد في قليعه. ايوا كيفاش؟ وين بتباتي؟ في النوتير؟ ما بتبهدلينا، ما غادي يقادروكم، ما غادي يهنوكم، يجوا يمشوكم ومانيش عارف شا يصرى. ندي محمد معايا. محمد وتحبسي لها قرايه؟ تجيبيه من وهران لهنايا باش يروح معاك الجزائر، ياك عندها الامتحانات هاد العام. غير احمد ضيعنا له المستقبل تاعه، ما يخليناه في الفيرما، ضيع عامين وبين نزيدو محمد. مالا ندي معايا قديرو. قديرو داك الفلوس راه عاد صغير، غير البارح هو يرضع. حنا كبارات بنت البراحي وانا لا، وكي يكون قديرو معانا يحترمونا الناس. شكون تقولوا؟ تجي معايا للجزائر؟ واه. تاع نوض بكري قيس 4 تاع الصباح. اما لا. عيشتيه؟ ما نجيش معاك الجزائر. ارقد انت تهوى الفلوس تجي. لا نروح معاك يا حتى انا نتشكي ال président. منجلي ضربني وما قلت له والو. من جي يخلص فيه ربي. لا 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 تعذري ال président عليا ولا ما تاكليش نجي معاك. قديرو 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 هيا نوض ولدي نوض، هيا قادر نوض، نوض ولدي نوض، هيا قادر نوض، قادر هيا ولدي. هنا راه مدفون. الله ينوره في ديك الدنيا، هو كاع الشهداء. شوفي لهيه تحت هذيك الشجرة، تما اللي ضربوه بالرصاص قتلوه فوق أرضه. راجلك كان مخير في الناس، وفرنسا كانت تقتل غير المخيرين. راجلك راح وضحى في سبيل الوطن، واليوم راح في الجنة يتنعم. واستشهد وخلى الرعاين يحقروا له ولاده. علاش هذا قاعد بال compartiment وحده؟ اسكت قدام لا ينفعوك. دخلوا دخلوا، تفضلوا، ريحوا ريحوا، تفضلوا تفضلوا ريحوا. روحوا ريحوا على الطاقة، ريحوا ريحوا على الطاقة، ريحوا. كي سموك؟ قاديرو. أنا أبو بكر. شاك تقرا؟ مليح؟ أنا خليكم تريحوا في خاطركم، صح؟ حبيب حبس الماشينة. كيف بقول الصورة؟ صحيح خلصوا. معليش خلينا نعرف. لا لا يرحم والديك، غير شوية ما برك. شو بدك تشرب؟ الماء. اي روح معي. صح انا رايحين نشربوا ليموناد. لا لا كتر خيرك، شوية ما بزاف ماشي من حيت خلصتي كازوز. علاه؟ ماكش من فاميلتي ياو. على بالك كي نشربوا حنا ليموناد الا ندوا لامك واختك. ما تنجمش تكون اختي، ماهيش كبيرة عليها بزاف. هاد المراة صاحبتها برك، هي تاني ام. تسمع عندها ولاد؟ واه عندها ولد. عندك كراش؟ غير الحمود. عطيني 4 حمود. ولدها قدك في العمر صاحبك؟ عمري ما شفتها. في الكريعه على كادي مع خويا. ما تعصكني يا مالا. مرت شهيد. ربي يرحمه. ما تحلهمش نديهم كيما هكا. صح. صح. اي روح. غادي نشربوهم معاهم تماك. لا صحة حمولتي. الله يخليك شربوا، انا بروحي غادي ننزل على 5 دقائق. السلامة، يعطيك السلامة صاحبي. بليدة العفرون 2 minutes d'arrêt. بليدة العفرون 2 minutes d'arrêt. ما جبتوش معاك؟ الله يرحمه غبر. اها شادي، شاك حاسب روحك؟ ماني حاسب روحي والو. نروحو؟ اصبر شوية. هاد الماشينة كاين مرا. مرا؟ ربك كريم، ما نعرفش تسمع. هيا نروح. ادخل. ايوا واش درت فيها؟ ما درت فيها والو، جابوه قدامي. راك باغي تقول لي بلي تانيك هو مات؟ حكت عليه رابطينها في شجرة مشلخينه. وكاربه كانت تكذب عليا، انت اللي مديتو ليهم. والله والو، كي عرفني بلي صيته بغا يهرب، الناس في الطريق عرفوه تماك، داروا موراه حيحايه 3 شهور هما يحوسوا عليه، هو خازن في وسطهم. عطيناك مهمة تقوم بها، قلنا لك جيبه لينا وانت مديته للناس باش يعذبوه. هذاك ما يستاهل. بصح ما خليتهمش يعذبوه، حطيت له حبه في الراس. Attention, attention, le train Oran-Alger entre en gare à la voie numéro 4. Gare d'Alger, وصلنا وصلنا. ضرني قلبي كي نشوفهم لابسين هكذا مساكين. ميت من حبالي. غير كيما قلعوهم جاو من الصحراء تاع تونس، واحد هو اللي بعثهم. بصحتكم. الله يحفظك. الله يسلمك. هيا. كتشوف فيها مرة سعيدة أنا. ما أنا جندي ماك ما سواش 4 ودورة. شكون قال لك هكذا؟ عندها الحق أمها، راهم يقولوا لنا كيما هكا. أنا كرهت بغير بورسعيد. كمل قبل هذا العام ونشوفوا. خاصك تفوت ال sixième. ما راحش تضيع هذا العام. أنا déjà ضيعت 3 سنين. حبيت نروح معاك للسيدة ونوليش هنا. صبر ولدي، صبر صبر. يا اختي الله يرحم والديك، يشد لك في ولادك ويطول عمرك. راه نحوسوا رحبه باه نرقدوا. احنا ناس ملاح ولاد عايله وما نجموش نروحوا وين جات. ما تنجميش ترقدينا عندك؟ ما نقدرش نرقدكم عندي، هذه من المحال. الا بغيتي تجي عندنا ضيفه في سعيدة نرجعوا لك خيرك 1000 خطره. احنا جزائريين ومسلمين يخص نتعاونوا. راني فهمتك يا اختي، بصح بلادنا خلاص الحرب. روحوا، كاين اللي يجي الناس غرباء كيجيو من بعيد، كاين وين يباتوا les hôtels. ديرينا كي ضياف ربي، احنا عمرنا ما رحنا للنوتيل. ماما روحي نروحو. خلينا نهضر مع المراة. يا اختي ربي يرد لك خيرك في هذه الدنيا و1000 حسنه في الاخرة. تولي حبيبتنا وعزيزه علينا. احنا نسى شهادة، ولادنا يقروا في القليعه، جينا باه نشوفوهم. راني فهمتك يا اختي، بصح هذه ما تدخلش في العقل. كيفاش نبيت ناس غرباء في داري؟ يا لو كان زوج نساء وطفل صغير. بصح نوري لك un hôtel، ها وليك وراه راكي تشوفي تما في الدورة بورسعيد مقابل لوبيرا. روحوا ليه يتهلا فيكم على وجهي انا، يقولوا بعثتني هذيك المخلوقه، تباتوا بالضمان بلا قدر تاني. يسموه l'hôtel تيبازا. ما نعرفش نقرا وما نفهمش الرومية. فهمي ولدي. فهمت ما فهمت، هيا اروح نروحوا. وين؟ هنا. مساء الخير. سلام. رانا نحوسوا وين نرقدوا. نعم. غير بيت وحده. هاكي 212 الطابق الثاني على اليمين. شحال؟ 800. ما عطيني 20 دورو باش نشري ال livret تاع les aventures. غير هنا في الطريق تخيتك ما قدام لا يبلع الكيوسك. هاك وخف. نستناه يولي. بالك tunnel تاع الموضوع خلاص. شوف شوف وليدي، شوف شوف. شحال هذا؟ 10 دورو. صح وليدو صح. وين كنت؟ أنا الموجر اللي عطيتك دراهم، مش قدامي. ما كاين l'ascenseur، أروح نركبو فيه. أنا ما نطلعش هاد القجر، هيا اطلع. اقعد. هاك كول. مانيش جيعان. قلت لك كول. نيت من حبالي. هاي نرقدو. قاع صباطك. سامحيني، قلت لك نجي معاك وتكلت عليا، بصح حلفت له بلي نولي نشوفه، غيستنى فيا، وكان ما نوليلهش سما نكذب عليه. لا لا، خفي خفي، راني جايه. معليش غير ريحي روحك، غادي ندبروا رسالة. تعرفي شا قال لي البارح في ودني؟ قال لي ما انا صغير، انا هو صغير في الكازرنا، قال لي ديريني في كرشك وديريني معاك في سعيده. روحي قعدي مع ولدك. البيس راه غير هنا، غادير البيس 15 15 تشفى عليه صح. نتلاقاو في لاكار 8. طريق سلامه. هاي تبقاو على خير. قالت 15. خويا خويا، هذا هو اللي يروح كيقولوا له هذا هو عند بلبله. غادي غنبقاو ال fond d'entrée بالاخضر وكلشي يولي مليح. الخضرة تجي مليح. ياك، والثاني التوق نزيد نبنترهم بالاخضر. التوق يجي مليح. هيا فوتوي. جبتها، ما كاش الماء، ما كاش الماء. الله يرحم والديك اخويا، رانا جايين من سعيدة باه نشوفوا بن بله. انا مرت شهيد بست يتامى وهذا واحد فيهم. في سعيدة واحد الراجل وحاقرنا وبغي يخرجنا من سكنتنا انا وولادي، وكاع لي على مجهودي راني درته تما. لازم تكتبي، هذا اللي يلزم لك يا يما. اكتبي ال président، ما يستقبلش الناس هو. جيت نشوفه انا البرية، ليل ونهار وحنا مسافرين، رقدنا في النوتيل كي البرانيين، ما نجمش نروح بلا ما نشوفه. هذه ما تكونش. ممنوع علينا نهضر مع الناس اللي جايزين في الطريق. مانيش جايزة في الطريق، هاني جاية نشوف بن بله، وما نروحش من هنا حتى نشوفه ونخبر على المحايل والعذاب اللي راهم دايرينه في اليتامى، مادام راه الرايس. دوك نشوف الضابط. محمود، ضابط وين راه؟ هذاك اللي عنده وشامه هنا في خده. كاين مشكل، قل له يتفضل يجي. يا اختي الرئيس ما راهوش هنا، راه في وهران. نريح هنا مع ولدي ونستناه يولي. يا اختي ولي منين جيتي خير، وشوفي كيفاه تكتبي له برية تفهميه فيها كلش، اللي يخدموا معاه راحين يقوموا بالواجب. اني غادية نقعد هنا ويصرى اللي يصرى، ما نروحش غير شفت بن بله ويضمني باللي شفت سكنتي. وهاد الحرية اللي ديناها علاه، يا كاين ناس يستعمرونا كيما اللي باغي يزعكني من داري، ناس بلا شرف، اللي كي كان غير البارود، كي كانوا رجال صحاح يموتوا، كانوا خازنين ولا أكثر يخدموا بياعة مع بوليسية فرنسا. هذا يتيم يقعد طول حياته يتيم، حتى حد ما غادي يحيي له باه. يا بن بله يحكم فينا، بن بله يتسمى باه وحامي عليه، هكذا يبان لي الحكم. على هذا الرجال ما خافوش وضحاو بعمرهم، على خاطرش كانوا عارفين بلي اللي غاديين يعيشوا من بعدهم يتهلاو في ولادهم كيما تاوعهم بعد الحرية اللي رانا فيها درك. نابالم حرقوك بالنابالم ويخليك قلبك تشوف اللي كانوا يدلقوا لهم ويسلموا لهم على كرعيهم، يعفسوا على ولاد اللي ماتوا وحداك. كيف عرفتي بلي نابال؟ الفيرما تاع راجلي كانت مخبأ، وشحال داويت من الجنود بهاد اليدين درت لهم العسل فوق الحروق كيما تاعك. حضرة تستقبلها، شوفها، تصنت لها. هذه فدائية تاع الصح، رقبية ومرت شهيد، والظاهر بلي لازم عليهم يحموها، راهم يحقروا فيها. حضرات، حضرات عندها 6 ولاد، راهي درت الثقة في جيش التحرير، راهي درت فينا الثقة. حضرات على 5 دقائق تكون عندك. حضرات شكرا. يا اختي عندي ليك خبر يفرح، درك يستقبلك مسؤول كبير. انا جيت نشوف رئيس الجمهورية ماشي واحد اخر. يا اختي ديري فيا ثقة، هذا المسؤول راه قبل يشوفك على ضمانتي، وراني درت مفاجاتي وتعديت الحدود العسكرية على جالك، وهذا المسؤول في كل وقت مشغول، بصح راه قبل يشوفك. انا جيت نشوف رئيس الجمهورية، غير بن بله يعطيني حقي. الرئيس ما يجيش منا على يومين، وحتى اذا جاء يمكن ما يكونش عنده الوقت باه يشوفك. ديري فيا ثقة، انت وليدك راح تشوفوا مسؤول يسمى كي هو كي الرئيس. ريحوا من فضلكم. الله يعطيك الصحة، ربي يحفظك يا خويا اللي راك استقبلتنا، ربي ينصرك. انتم من ولاد خالد حتى سعيدة؟ واه. من جهة حمام ربي. تعرف حمام ربي؟ نعرف هذيك الجهة، هادو 4 سنين من اللي فتنا من التم. 12 كتيبة رايحين للمغرب، وكلونا في فيرمات، طعام بالزبيب والراي. بالك هاد اليدين اللي فتلوا الطعام اللي كليته انت واللي كانوا معاك، وخبزوا 250 خبزة باه داو معاهم. وبالك باه بنيامين خالدي اللي قطعكم مع الشعابي والجبال حتى المرجع. صحيح فتنا على المرجع وانت حاكمنا مع عسكر فرنسا. الضابط خبرني على راجلك واكدوا له باللي كان commissaire politique، استشهد في سبيل الوطن، الله يرحم شهدائنا. 4 شهور بعد ما فتوا فرنسا قتلاته وقاسوا فوق ارضه وحدوا علينا بحتى واحد ما يقربه. ما تبكيش انت، خليني نهضر، خليني نخبره. كان يقول لي اللي قتلتني فرنسا تقعد شي على ولادي. ما تزيدش تبكي. قاعد 24 ساعة هو مقيوس، يديه مكتفين في الظهر بالسلك والكمبوش تاعه، فما عاض التراب. قاعد في الفيرما مع ولدي اسمه احمد، كبير على هذا بعام. وكلت جنود وشربتهم وخدمتهم ما بين ال plafond والسطح، درت لهم مخبأ وداويت شحال وشحال من مجاريح. في الجنود هذا شكون اللي كان يجي لعندك؟ كان يجي السي ناصر، السي عثمان، والسي بو بكر الله يرحمه اللي حرقته الطيارة. مليح مليح. اما لا قولي لي يا اختي واش جايبك لهنا؟ خبريني على كل شيء، واللي بغيتيه نوصلو لرئيس الجمهورية، ولا قدرت ندير شي حاجة. في الشهر اللي فات رومي راح لفرنسا، خلى لي سكنته، وال commission عطاتها لي ليا ولست ولادي لهاد اليتامى باه يكونوا ملاح يقروا ويستفادوا من خير البلاد اللي غادية تعطي لولادها. حتى جا راجل كان بوليسي في وقت فرنسا، رصاصة ما طلقهاش ضد عسكر فرنسا، جاي يصعقني من داري ويرسل لي الجدارميه، وكاع كانوا موافقين معاه، كي ال maire كي ال sous-préfet دايرين لي المحاين، وحتى رئيس الحزب يجي معني اللي خاص نخرج من السكنة. قالوا لخويا اللي اختك ما تخرجش من السكنة غادي نصعقوك من الخدمة. سمحي لي اختي على هذه الزعفه، هذه الزعفه ما عندها ما داها ليك. واش يسموه هذا السيد اللي راح يخرجك من دارك؟ راني نقول مليح دارك ودار السيتامه، حتى حد في هذه البلاد ما يقول العكس مادام لينا حي. ربي يحفظك ويطول عمرك. الله يسلمك. كيفاش اسمه هذا السيد؟ اسمه درباش، عبد السلام درباش. دوك تقدري تروحي بالسلامة، ولي لولادك، كوني هانية. نعهدك اختي باللي فرات. حارس وصل الاخت وليده، هاي امشي. الله يحفظك ويطول لك عمرك، ربي ينصرك. أي امشي، اشتكاين اشتكاين. ما هدرتيليش على منزلي. ياك شفتها كيف زعف، كيف بغيتي نهضر على منجلي؟ كذبتي عليا. هذاك منجلي خلاص عند ربي. منجلي ضربني قريب يقتلني وما قلت له والو. انا قلت لك نحت المحافظ السياسي راه موافق معايا، ندي كاميون خوك 4 خدامه نخلصهم مليح ونقول راني جاي نرفد الماريو. اما الدخلة نرفد لها زبلها يوب الكاميون. وين ندير لها قشها؟ عند خوها، سيب عليها يرفدها عنده. دافع عليها في la sous-préfecture. 9000 هما عائلة يرفدوا بعضهم، اما لا يستكلف بختاه. وهو يطير في راس الشهر ان شاء الله ما خدمته. نعالك صبرت لها بزاف. ما كانش الزوم. استنوا ما تحلوش الباب، استنوا استنوا استنوا. شكون؟ جداتي حلي حلي مغنية. الحمد لله انا جيت. دخلي دخلي دخلي. شنو صرا؟ ليه هاد الجمع؟ ليه راك في الظلمة؟ قطعوا لك الضوء وقطعوا لنا الماكم شي خالي عبد القاك وصلتونا 200 بالعطش. كامل النهار هو يحول في البيضة ومين راح يشكي la mairie فهموه باللي غادي يحبسوه من خدمته. نور قدروا ردوا الكيسات. جيبي الشمعة جيبي عطيني الشمعة. خفي ديري. راه جانا امر من العاصمة باش نسكفوا بك، وبهذا الامر نجمو نقضوا عليك. بصح سال الدم بزاف وكرهنا من كل خاطر نقضوا على واحدين على صوالح ما كان والو. بصح واش درت؟ كنت دايما نخلص الاشتراك للجبهه. ردوهم لك الى عجبك الحال، بصح نقضوا عليك من بعد. الى خاطرش ما خلصش هذا ما بيك. شوف عندك طريقه واحدة باه تسلك، تسمح لك هذيك المرأة. شكون ذا المرأة؟ مرت الشهيد ولا ست بزاوز اللي راجلها مات على الشميات كيفك. ما عندكش الوقت بزاف، غادي نعطوك 3 سوايع تروح تجيبها هنا باه تسمح لك. إلا بانت لك تهرب نحكموك، ماشي بالرصاص غادي نقتلوك، غادي نذبحوك ملكفة كلبية. ولدي يحمر وجهك، كلم لي امك باغي نهضر معاها. كلم يا اختي، انا درباش حد باغي نهضر معاك، راني جايب لك 2 كفوف عامرين ماكله اللي يكونوا ولادك، الله يرحم والديك حلي عليا. بغيت نوري لك باللي راني جايب لك هذا الشيء باه نطلب منك السماح. هذه السكنة راه عليك، بطلت ما نديهاش. هيا خلينا مهنيين، خلينا نرقدوا، روح علينا. نخليكم هانيين طول الحياة مدام، براس ولادي، صحة غير حلي عليا. راني جايب لك الخضرة معها اللحم، دلع تونس، السميد، لاتاي، السكر، قهوة، بطيخ، طوماطيس، وإذا ما كفاوكش نزيد نجيب لك. ما ردناش، اذهب، بعدنا. جاه ربي، إلا تسمحي لي، ما كنتش عارف. واش ما كنتش تعرف؟ باللي هذا السكنة كنت شاده فيها بزاف وما كنتش ناوي نرمي ولادك برا. كنت باغي نبدل لك بسكنتي. تفكري مليح. كنت باغي تكريها لي بعد ما تزعقني من هنا. حياتي راها مهده مدام. لو كان ما تجيش معايا البيرو عندهم la sous-préfecture راهم يقتلوني. حلفوا يقتلوني لو كان ما تجيش وتسمحي لي قدامهم. الشيء اللي درته معاك ما يستاهلش الموت. مانيش عارفه على ماشك تهدر، وما عندي وين نروح معاك. ولو كان با ولادي يخرج من القبر ويقول لي ديري واش راهو يقول، ولا يطلب مني باش نمشي معاك ما نمشيش. راك تسمع؟ هيا روح بعدنا. نخلي لك الماريو. ما عندي ما ندير بماريوك. زيفت شي ناس يرفدوه بالخف ولا قسم البالكون. صح غدوه نجيب الخدامة يرفدوه. بصح راني هنا باه تسامحيني. انا عمري ولا نسمح لك، لا في هذه الدنيا ولا في الاخرة. ادخل. صباح الخير. اسمح. شوف انا كون ماشي secrétaire général حتم عليا باش نشوفك، انا ما عندي ما نقول لك. سلكني من الموت. جماعة اللي جاو من الجزائر عندهم 24 ساعة، لو كان اختي ما تروحش معاك وتسمح لك غادي يقوموا بعملها. قول لها تسمح لي. باش كنت بيطردني من خدمتي؟ صحيح. من والفاش هذا سكر ماريكان. ما يبانلكش لو كان يقتلوه غادي كاع ما تنجميش تقعدي في هاد الدار. يقتلوه ما كان ما دخلني، يذبحوه الا بغاو. لو كان نخلو طاق على منطاق يجي نهار وين يبقى هنايا طايح اكثر من نايض. راكي حاقده عليه وشادت له الحقد وراني معاك. مغنية هذه مصيبة كبيرة أنا فيها، وأنا ماكش باغي تهضري معاه، ماكش باغي تشوي فيه، خليني أنا خوك نهضر في راحتك. ولو كان يقتلوه أنا ما نجمش ندخل هنايا بقلب هاني. أختي يا أختي الصغيرة، أنا تبان لي سكاتك يخليني نهضر في راحتك. قادر تجي معايا؟ واه. هيا روح. اغلق الباب. واش تحققوا هنا؟ جايين نشوفوا ابو بكر. دخلوا. يعني كل الباب كل الباب دايا. مالك؟ شرايك في الزنقة؟ هذا ولد اختي. ما عندها ما يدير هنا بس. المرأة ما بغاتش، هذا خوها قالت هو راه جاي في راحته. اوامر هما الاوامر، ورانا عطيناه فرصة، مين راه جاي يسمح لها المراة خرجوا منا وكلوه. سمحوا لي انا كلفتني امه باش نتكلم انا في بلاصتها، وهالولد راه شاهد مين هضرت لي امه. الله يرحم والديك ما ديروا له والو، الله يرحم والديك. شحال عندك من عام؟ 11 عام ونص. نجم نهضر معاك كي الراجل؟ كان عندي عمرك من بسباب وحدين كيما هذا درباش كاع عيتي راحت كاع. باب ما ثلاثة خواتاتي زوج خوتي. عبد الله كان عندي عامين. استنى استنى بالعقل يتيم ماشي قدامه نصدوه. يتيم على بالي شنو يتيم. تعدى عليك هذا، تعدى على خواتاتك، على خوتك. تعرف علاه؟ خاطر ما قتلتهمش فرنسا. دروك باين خلوه يدير. لازمنا الناس باش نخدموا البلاد. اذا كانت كنا غير الرقاب ما يكفوناش. اليوم ولا غدوه كاين شي امور لازم نسمحوا فيها باش ولده وهذا الشير لازم يقعدوا دائما صحاب. لا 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 لا، أنا معاك بصح هذا لا، هذا باين في كل شيء، من الغنيمة اللي خلتها فرنسا بلا ما يصير فيها شعره. ومين بغى يديها؟ مين؟ من عند الصغار، من عند اليتامى، من عند ولاد الشهداء. اوامر اللي لقلها تطبق. تعرف عليها ربحنا؟ راك عارف عليها دينا حرية؟ الا خاطر في 8 سنين ما خالفناش الاوامر، على هذه دينا الحرية. بكر الاختراع كنجمو ما توافقوش مع الامور. وعلاه قديرو؟ خاطرش ربحنا. انت شكون تعرفنا؟ وانت شكون؟ انا ابو بكر. يو صاحبي ما رشا. صحيتي سمعت واحد من المدراء تاعي حوس على كاش واحد يروح للسعيده بيحل المشكلة. بكلمه سعيدة نطاير على هذاك ال dossier. هذاك درباش عندها الزهر انا تكلمت هذه القضية. لو كان واحد ما يعرفش قديرو لو كان راه مات. أما الله يرحمها تاني كانت تغرس الحبة في كل جهة. سلام. ما نكذبش عليك، كي سمعت المدير يهضر على سعيدة قلبي قاعد يتزعزع. ما نسيتش كاع النهار اللي شفتكم في الماشينه وانا خمم في هذيك الشيره اللي كانت معاك مرت الشهيد، وراني باغي نولي بول ولدها، وراني باغي تسقسيها شرع تميز فيا. انت عطيتنا نشربو كنا عطشانين وبعت علينا مول الماريو شكله بحر باش نعاونك. غدوه نبكر لها. قولي لها بلي غادي يهدر بي غادي نحبس الخدمة مع الجيش، غادي نقبض خدمة واحدة اخرى. وقولي لها بلي عارفه اش تنقول لها. غدوه غادي نتسناك بزوج قفات. مش لنا بالقفات، هادي ماهيش مرا تاع بكري. انا غدوه نقول لها بلي راك باغي تهضر معاها وان شاء الله تقبل تستقبلك. على بالي بلي انت وليد عايله والحرب هي اللي ردت لك قلبك عاصي، ولكن غير من تكره الحقره. بصح في الداخل قلبك حنين وتستاهلي صاحبتي، وان شاء الله ربي يجيب لنا غير الستر. امين. شكاين قضية؟ كي قلت لها انا ولد شهيد ضربني بركله في الكرش. شكون هذا؟ سمو منجلي جنابي راهم عاد يضروني هنا وهنايا. وين يسكن؟ ما يسكنش بعيد، بس خلينا من هنا. راني هضرت معاه، انسان مهبول وواعر ويضرب كاع الجوز. روحوا له دروك، روح معاه. انا اللي صوني بشي هو. علاش راك باغي تشوفني انا؟ شوف الصوني تاعك عجبني، راه في خاطري شي واحد، ودروك كل ما توشي واحد يتوشي لك الصوني تاعك راني انا هنا قدامك. شحال الساعة؟ عطيني الساعة وتشوف. عطيني نقول لك. قال لي كل ما تبغي تضرب واحد تقلعها. هات. Pardon علاه جبتها انا. La sonnette. صحيت قدير la sonnette. طاح لي في بالي لو كانت تهرسها ما تزيدش تضرب يتامى ينتج ولادك. شد هرس. عندك الحق، انا ال sonnette جاب لي غير الهواس. هرس، زيد هرس. هو احنا العرب ما ناس تحت تقدم. كانت شابة يمشي شابة. ما واه نجي معاكم. راك من نيتك؟ راك عارف بلي ما تنجمش. ما نبكيش والله ما نبكي. نروحوا حتى لتك ونولوا على سببتك. سحب فمك حبيبي، قعد معايا سحب ولدي. خليني نروح معاكم في l'auto تاع ابو بكر. Oui غادي يجي معايا، oui غادي يجي معايا، oui. نزلوا. عرفاتك باللي تبكي. مانيش نبكي. انا البرهوشه اللي جبتك معايا. الله يحفظك. صح. رده للدار. الله يسلمك، بقى على خير. الله يسهل. هيا امشوا. تعرف مانيش غاية، راني باين نتزوج ومانيش غاية. راك عارف علاه؟ لا. كي يشوفك كيما هكا اللي باغي نهضر معاك يا خويا الصغير. واه. علاه ما تروحش معاهم شوف قبر بوك؟ تنجم تهضر لي انايا؟ ما نجمش. ما راكش فرحان من بوك شهيد؟ لو كان حي خير. بصح راه حي في قلبك. راه الفوق. راه الفوق وراه يشوف فيك. راه باغيك تولي راجل وتكبر. وراه فرحان مي روحت مع امك وقفت معاها كي الراجل. روحت وتل الجزائر شفت وزير الدفاع ministre la défense. تعرف شكون اللي ministre la défense؟ ماشي من ولا يشوف ministre la défense. على بالي بلي باك ما راهش هنا، الله يرحمه. وانا يتبان لي بلي ماكش يتيم كيما الاخرين. راك عارف علاه؟ عندك ام تسوى 100 و200 راجل. ولادك عندهم دار. ذاك الكولونيل الله يحفظه راشد في الكلمة تاعه. ما ما اليمين انا كاع هنا. محمد، احمد، منور، فاطمة وفتيحه. وهو قدير، حتى قدير راه جا اليوم. قدير قابل باك.